السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله سوف نشتغل على جهاز LED سمارت هاير 55 بوصة. الجهاز يشتغل بخلفية الإضاءة والصوت، لكن الصورة غير موجودة، أي البيانات لا تظهر على الشاشة. اسم الجهاز هاير، والمشكل أنه لا تظهر الصورة لكن خلفية الإضاءة شغالة. لذلك إن شاء الله سوف نشتغل على هذا الجهاز ونقوم بتحليل المشكل بحول الله. رقم الموديل، بعد فتحنا للجهاز هذا هو شكل الجهاز من الداخل. التيكون، هذا هو رقم التيكو ورقم الماين ورقم الباور. إن شاء الله سوف نشتغل على هذا الجهاز بعد ما نقوم بفتح غطاء المساطر، وهذا هو رقم التيكو المسطرة. فالجهاز يتوفر على 6 كوفات جانبية على المسطرة، والمسطرة والجهاز مقسم على قسمين ومسطرتين على التيكو. وهذا هو شكل الجهاز من الداخل، وإن شاء الله سوف نتتبع المشكل بالتفاصيل. وكما تعلمون فهذه الأعطال تكون لها علاقة بالتيكون أو المسطرة على البانيل. لذلك سوف نقوم بتشغيل الجهاز إن شاء الله، ونقوم بأخذ قياسات على التيكون حتى نتأكد من أن الجهود هل هي موجودة أم هناك جهود غير موجودة على التيكون. إن شاء الله أولا سوف نقوم بقياس الجهد الذي يقوم بتغذية التيكون. 12 فولت هي جيدة، الدخول والخروج 12 أو 13. ونقوم بقياس على الريجيلاتور ترانزستور، لا يوجد أي خروج الجهد، وكذلك بعض المكثفات التي تكون عليها قياسات لكي تظهر البيانات على البانيل. فهناك 0 فولت لكل جهد. وبعدها سوف نقوم بمرحلة أخرى، وهو خلع فلاتة واحدة فقط من جهة اليسرى كما تلاحظون، حتى نتأكد الجهة المتضررة أو الجهة التي بها شورت ربما، حتى نحدد مكان العطل إن شاء الله. ونقوم كذلك بقياس الجهود أيضا مرة أخرى. فإذا كان هناك شورت على المسطرة على البانيل فحتما لن يخرج الجهود على التيكون. فهناك 0 فولت. وسوف نقوم أيضا بإرجاع الفلاتة إلى مكانها. وننزع أيضا الفلاتة اليمنى من الجهة المقابلة، لأن هذا الجهاز يتوفر على مسطرتين.
ونكرر نفس الطريقة، ننزع الفلاطة حتى نتأكد من أن التيكون سليم أو به عطل. كما تلاحظون في هذه اللحظة سوف نقوم أيضا بقياس الجهود. نعم، ظهرت الجهود 3.2 1.8 على ترانزستور ريجولاتور، وأيضا المكثفات أظن أنها سليمة. التيكون في هذه الحالة ناقص 5 VGL، وأيضا 31 VGH فهي سليمة. إذن في هذه الحالة فالتيكون ظهرت كل الجهود، يعني أن التيكون فهو سليم في هذه الحالة. فالجهة اليمنى هي التي بها عطل، فمسألة القياس جهود تبقى مرحلة بمرحلة حتى نتوقف أو نتأكد من أن العطل في إحدى هاتين الحالتين، إما التيكون أو المسطرة التي يوجد بها الكوفات. وسوف أريكم الشاشة بدون كوف، فقط كوف واحد مركب على التيكون. ونلاحظ إذ ظهرت الصورة من الجهة اليسرى، فالجهة اليمنى فهي العاطلة، لن تظهر فيها الشاشة. كما تلاحظون البيانات فهي جيدة من الجهة اليسرى، ومن الجهة اليمنى فهي بها عطل. لذلك قمنا برفع الفلاطة حتى نتأكد الجهة التي مسؤولة على العطل. ونبدأ بمرحلة أخرى بعد أن نقوم بأخذ قياسات على المكثفات في هذه اللحظة. نعم، قيمة المقاومة غير سليمة في هذه الحالة 0 أوم، وباقي المكثفات فهي تبدو سليمة. وسوف نقوم بإكمال العملية حتى نتأكد من أن المجموع هذه أيضا فهي تالفة، هي 0 أوم. لابد أن تعطينا قيمة كبيرة. هنا يقع شورت في هذا المكان أمام الفلاطة وفي وسط المسطرة أيضا. وبعدها سوف نقوم بخلع المكثفات التي بها عطل كما تشاهدون في هذه اللحظة. سوف نقوم بنزع مكثف تلو الآخر، ونقوم أيضا في نفس الوقت بالقياس هل زال المشكل شورت أم لا. فبهذه الطريقة يمكن تحديد العطل إن كان لازال على البانيل أو التيكو المسطرة. وإن شاء الله نكمل الطريقة بهذا الشكل. سوف أقربكم الصورة أكثر حتى نقوم بقياس بعض المكثفات أمام الكوف الثانية. فهناك 0 أوم يوجد في هذه المنطقة بالضبط على هذا المكثف. وكذلك سوف نقوم بخلع معظم المكثفات التي بها شورت بهذه الطريقة.
ونقوم أيضا بقياس المكثف التي قمت بنزعه مباشرة حتى نتأكد من أنه تالف. نعم، فهو تالف 0 أوم، هذا هو مكانه. ونقوم أيضا بعدها بقياسات على المسطرة حتى نتأكد أيضا أن المشكل توقفنا عند هذا المكثف الذي كان سبب في توقف البيانات على البانيل. فأظن أن الشورت لم يعد موجود على المسطرة. وبعد سوف أقوم مباشرة بتركيب مكثفات جديدة في مكان المكثفات التالفة. لقد قمت بتسريع الفيديو في هذه اللحظة حتى لا أطيل عليكم إن شاء الله. وبعدها نقوم بأخذ قياسات مرة أخرى على التيكو بعد إرجاع الفلاطة إلى مكانها على التيكو، ونجرب هل ظهرت البيانات بشكل صحيح أم لا. بعد إكمال إن شاء الله مرحلة تثبيت المكثفات في مكانها، ونقوم بإرجاع الفلاطة أيضا. بهذه الطريقة يمكن أن نكتشف أن العطل زال من مكانه وأصبح كل شيء جيد في هذه المرحلة. وإن شاء الله سوف نقوم بتشغيل الجهاز مرة أخرى ونكتشف معا إن شاء الله أن كل شيء أصبح جيد في هذه الحالة. أما هذه المرحلة سوف أقوم بأخذ قياسات على داخل التيكو، الدخول والخروج 12 و3.3 على ترانزستور وهو جيد، ناقص 9 فهي جيدة، 1.2. كل هذه القياسات لابد أن تكون واضحة وثابتة حتى تعمل البانيل بشكل صحيح. ونكتشف معا أن الجهاز بعد التشغيل فهناك حتما أن الجهاز اشتغل والبيانات كلها جيدة في هذه الحالة بعد تثبيت الساتيليت على الجهاز. وإن شاء الله زال المشكل. والسلام عليكم ورحمة الله في موضوع آخر.